ايه رأيكم في حتة سمكة سنجاري وشوية رز معمولين بطريقة تحفة؟ انا تقريبا بعملها مرة او مرتين في الاسبوع. الطريقة دي مش هتلاقيها في حتة تاني غير عندي في مطبخ هنا، وهتلاقيها الناحية التانية في مطبخ هنا سمير. شوية رز حلوين جدا زي ما انتوا شايفين، وكمان كلها في صينية واحدة. وتعالوا نشوف القمر ده اتعمل ازاي. يلا نبدأ. معانا شوية خضار زي ما انتوا شايفين: طماطم، فلفل، بصل، فلفل ألوان، جزر، توم. التوابل هقولك عليها في الكابشن. والسمك السنجاري التحفة اللي انتوا شايفينه ده بوري مفتوح سنجاري متنضف زي الفل. هنبتدي نحط كل المكونات بتاعتنا في الكبة، اللي هو الفلفل أحمر، فلفل أخضر، وملح وملح وكزبرة وكمون، وشطة وبابريكا وعصرة 3 ليمونات. وهنبتدي نمسك الكلام ده كله نضربه في الكبة، هيطلع معانا التتبيلة الرايقة العظمة دي. هنبتدي نتبل السمكة بتاعتنا زي ما انتوا شايفين، التتبيلة العادية. وهنبتدي نكمل بقية الخلطة بتاعتنا. هننزل ببصل وفلفل، ببصل وكمون وكزبرة وملح، وهندعكهم كويس أو مع بعض. وهنمسك بقى ننزل ببقية الخضار متقطع، الخضرة بتاعتنا، الجزر بتاعنا، الطماطم بتاعتنا وطماطم. وهنزل بقى بربع كوباية زيت، بشوية خل، بكام ليمونية معصورين. وهنزل بنفس التتبيلة اللي هي الكزبرة والكمون والشطة والملح. وهدعك الكلام ده كله، لازم انزل ميته، لازم ادمج الكلام ده كله مع بعض. هبتدي بقى اخش على الصينيه بتاعتي حته سمنه وزيت وبصلايه، وهبتدي لغايه ما توصل للون ده، وانزل بحته تومه صغيره من التتبيله بتاعتي لغايه ما توصل للون ده. وانزل الرز، اي نوع رز بقى عندي، بسمتي، ابيض، عادي بتاعنا المصري، اي نوع رز. وهبتدي اقلبه تقليبتين كده مع نفسيهم. واعمل انزل بالميه. لو انا المعيار بتاعي 3 كوبايات ميه، فهنزل بكوبايتين ونص. لو انا المعيار بتاعي بكوبايتين ميه، هنزل بكوبايتين ونص، اقل من المعيار الطبيعي. وهنزل بقى عندك كركم، حطي ربع معلقه كركم. عندك بودره الزعفران زي كده اهو، بردك هتنزلي بربع معلقه. وهبتدي امسك السمكه بتاعت السنجاري واتبلها من فوق ومن تحت، واقفل عليها بالورق الفويل على شكل سنجاري، واقفل على الرز بتاعي، وفتح الورق الفويل بتاعي بالشوكة او بعصاية الشيش طاووق، سوا في ورق الفويل بتاع السمكة، ورق الفويل ده عشان انا عايزة التتبيلة كلها اللي في السمكة تنزل في الرز، والمية بتاعت السمكة تنزل في الرز عشان تحس بالطعم والجمدان زي ما انت شايفة. وهتدخليها على رف اوسط او رف تحت الاوسط على اعلى درجة حرارة، وتسيبيه خالص لمدة نص ساعة او ساعة الا ربع على حسب ما يستوي، يطلع معاكي بالجمال ده والقمر ده. ينور سفرتك. وغدا ما خدش منك وقت في التجهيز، وما خدش منك سوا، وينفع ليوم الجمعة كمان عشان لو مش عايزة تقف في المطبخ. سلام.